Donc, salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kanatmana annakum tkounu mzyan. Aujourd'hui, on va commencer notre cours concernant la recherche opérationnelle, notamment deuxième chapitre de la théorie des graphes. كنا déjà درنا la science الأولى في la théorie des graphes. هضرنا على c'est quoi un graphe. هضرنا على la représentation graphique. هضرنا على la représentation sagittale ولا sagittale. هضرنا على la représentation à l'aide des dictionnaires. هضرنا على la représentation matricielle, ce qu'on appelle la matrice de Boolean. Par la suite, je vois le graphe partiel, je vois les sous-graphes. Donc aujourd'hui, on va continuer le cours d'Iana ou on va le point suivant. Le troisième point, le cheminement dans un graphe orienté et évalué. Donc, on a le point, donc ça va dire point. Alors, le cheminement, نتمنى ان الكتابه تكون باينه. دونك الا ما كانتش كتبان راه اون ميم طون انا كنهضر. لو شيمانمون دون ان غراف اورينتي اي فالوي داكوغ. دونك في هاد البارتي هادي شنو غادي نشوفو؟ شنو هما لي نومبر ديال لي شومان، يعني شحال من طريق كاينه من البوان ديبار حتى البوان داريفي. الوغ باش نعرفوا لو نومبر ديال لي شومان، الوغ بيان سور غادي نعطي واحد ليكزامبل باش نشوفوا كيفاش كنديتيرمينيو هاد لو نومبر ديال لي شومان. غناخذ x1 x2 x3 x4 نزيدو حتى x5 داكوغ. نعطي واحد الجراف فوالا ندير له بحال هكا. عندنا هادي ياك نديرو هادي لهادي وهادي لهادي وهادي لهادي وهادي لهادي نديرو هادي لهادي فوالا صافي. ها هو دونك هذا جراف. دابا انا شنو بغيت نعرف في هذا الجراف؟ شنو هو لو نومبر ديال لي شومان ديال هذا الجراف هذا؟ الوغ باش نعرفوا لو نومبر ديال لي شومان ستادير شحال من طريق كاينه كدينا من الاكس 1 الى حتى الاكس 5 داكوغ. اون لابيل on l'appelle chemin et on note nu يعني داك لو chemin كنرمزولو بنو. الا كان عندي chemin واحد كنرمزلو بنو 1، جوج ديال لي chemin نو 1 نو 2 وحنا غاديين داكوغ. دونك نمشي لو chemin الاول. يلا البروميي chemin غنقلب على شنو هو لو شومان، شي طريق كديني من الاكس 1 حتى الاكس 5. دونك عندي هاد لو شومان هذا ها هو من الاكس 1 ها لو شومان الاول. كاينه طريق كديني نيشان الاكس 5. دونك ها البروميي شومان اكس 1 اكس 5 فوالا. ها هو الشومان. شحال فيه من ارك من الاكس 1؟ دونك عندنا ارك واحد، دونك ان ارك. ملي كيكون عندنا ان ارك شنو كنسميوه؟ لو مونو ارك داكوغ. ندوز نشوف واش كاين شي طريق واحده اخرى كديني من الاكس 1 لاكس 5. هذه شفناها دوك ما نعاودوش نهضروا عليها. شي طريق واحده اخرى اجي نشوفوها التحتانيه هذه. ها هي كاينه اكس 1 نزيدو هنايا شي فوالا. يعني بريسك غادي نخدموا على داك الجراف الاولاني اللي كنا خدمنا عليه، راه نفسه نخدموا عليه صافي. باش نمشي لنا الكور بالميم اكزامبل كنشوفوا اي حاجه بالميم اكزامبل باش ما نتلفوش ما نكثروش حتى قوه لي غراف. دونك شنو قلت؟ ندوزو لشي شومان واحد اخر. شومان واحد اخر ها هو هذا. عندي اكس 1 اكس 3 اكس 3 سوا من الاكس 3 لاكس 5 ولا ندوز على الكاتر. نبدا بهذا واخا اكس 1 اكس 3 وناخذ اكس 3 لاكس 5. دونك هذا مشى. يلا اللي مشى غادي نحاول ندير عليه باش نتوما ما تلفوش. اللي مشى غادي نضرب عليه باش ما نعاودش نهضروا عليه داكوغ. هذا مشى. يلا ندوزو اكس 1 اكس 3 اكس 3 اكس 5 فوالا. اكس 1 اكس 3 وقلت من الاكس 3 اكس 5 فوالا. ها واحد اخر. شحال فيه من ارك؟ اكس 1 اكس 3 ومن الاكس 3 نورمالمون راه في لي زيكزيرسيس ولا النهار ديال ليكزام راه ما كتضربوش عليهم. انا علاش هي في الكور كنضرب عليهم باش ما تدوخوش ويبقى يبان لكم لو شمال اللي بقى داكوغ. دونك هنايا شحال من ارك؟ واحد جوج. الوغ عندنا دو زارك. ندوز للشمال الثالث. واش كاين شي شومان واحد اخر؟ دونك عندي اكس 1 اكس 3 و اكس 3 اكس 4 و الاكس 4 الاكس 5. هذا شومان واحد اخر.
انا قبيله تقول لي فوالا علاش ضربتي عليها، راه ضربنا عليها دونك ما خصناش نهضروا عليها. لا، انا اللي ضربت عليها هاد الطريق، هاد الطريق هادي. راه كاينه طريق واحده اخرى، هاد الطريق هضرنا عليها، هادي مازال ما هضرنا عليها. دونك عندنا اكس 1 اكس 3، ها هي دي اكس 1 اكس 3، وعندنا اكس 3 اكس 4، وعندنا اكس 4 اكس 5. فوالا. دونك شحال فيها من ارك؟ هايدي اكس 1 اكس 3 اكس 3 اكس 4 اكس 4 اكس 5، 3 ديال لي زارك، 3 زارك. فوالا. ندوز كاتريام شومان. كاتريام شومان، دونك شنو هو اللي بقى؟ بقات هاد الطريق هادي مازال ما دزنا منها. دونك كاينه اكس 1 اكس 2، فوالا كاينه اكس 1 اكس 2، كاينه اكس 2 اكس 3، اكس 2 اكس 3، كاينه اكس 3 اكس 4 اكس 3. يمكننا عاوتاني اكس 3 هاد الطريق مازال ما درناها، يمكننا نديرو هاد الطريق اكس 1 اكس 2 اكس 2 اكس 3 اكس 3 لاكس 5، ولا اكس 1 لاكس 2 اكس 2 لاكس 3، ومن اكس 3 لاكس 4، ومن اكس 4 عاد لاكس 5. داكوغ. دونك انا ناخد وحده فيهم غير باش ما نكثرش وصافي. دونك اكس 1 قلنا اكس 2 اكس 2 اكس 3 اكس 3 اكس 4 و اكس 4 اكس 5. فوالا. هاهما شحال هنايا؟ واحد جوج ثلاثة ربعة، ربعة ديال لي زارك. داكوغ. دونك هنايا ها هما كيفاش كنديتيرميني، يعني ها حنا شفنا كيفاش كنديتيرميني هاد لو نومبر دو شومان. الوغ ان شومان، ان شومان. دونك هنايا شحال كاين من شومان؟ لو نومبر ديال لي شومان. دونك عندنا طريق وحده فيها ارك واحد، طريق وحده فيها ارك واحد، يعني ما فيها حتى شي بوز، كتمشي من الاكس 1 نيشان الاكس 5. كاينه الطريق الثانيه كدير بحال نقولوا كترتاح، عندك محطه وحده من الاكس 1 لاكس 3، هنا كترتاح في الاكس 3 وتكمل طريقك من الاكس 3 لاكس 5. ها طريق واحده اخرى، كاينه طريق واحده اخرى من الاكس 1 للاكس 3، ومن الاكس 3 للاكس 4، يعني من الاكس 1 كترتاح في الاكس 3 وتكمل طريقك للاكس 4 وتعاود ترتاح وعاد تكمل الاكس 5. هذه طريق واحده اخرى. كاينه طريق واحده اخرى تمشي من الاكس 1 للاكس 2 وترتاح، من الاكس 2 للاكس 3 وتعاود ترتاح، من الاكس 3 للاكس 4 وحنا غاديين. داكوغ. دونك شنو قلت؟ ان شومان qui revient, voilà, un chemin qui revient à son point de départ, à son, c'est-à-dire le chemin اللي كيرجع. يعني ها اكس 1 عندنا الاكس، يعني هذه هي البوان دو ديبار، حنا عارفينها، هذه هي البوان داريفي. دابا انا شنو قلت؟ ان شومان، واحد لو شومان كي ريفيان، اللي كيرجع à son point de départ. Voilà, s'appelle le circuit. داكوغ. يعني باغ اكزومبل بحالاش شنو هو السيركوي؟ دونك السيركوي هو منين كنشد شي كراف وكنلقى البوان داريفي ديالو كترجع للبوان ديبار عاوتاني، هذا شنو كيتسمى السيركوي. وفي هاد الحاله دونك السيركوي قلت ان شومان كي روفيان ا سون بوان دو ديبار سابيل لو سيركوي. وفي هاد الحاله الا كان السيركوي امبوسيبل تعرف لو نومبر ديال لي شومان، امبوسيبل. علاش؟ انا نشرحها هنايا هي بسيطه، عاد نهضروا على السيركوي. يلا. دونك علاش قلت الا كان السيركوي امبوسيبل تعرف لو نومبر ديال لي شومان؟ انا نعطي اكزومبل بسيط. دونك خصنا شي درهم ولا شي حاجه، ماشي مشكل. دونك انا ناخذ واحد لو شومان، عندي واحد البوان ديبار، عندي واحد البوان داريفي. داكوغ. نقولوا هذا هو لو شومان. فوالا. فين هي البوان ديبار؟ ها هي ديال البوان ديبار. فين هي البوان داريفي؟ ها هي البوان داريفي. نقولوا مثلا كاين واحد اخر عاوتاني هنا، فوالا، ها وهذا كديها. داكوغ. دونك ها البوان ديبار، ها البوان داريفي، ها منين كنطالقوا، ها فين كنوصلوا. باش كنعرفوا البوان ديبار هي اللي ما عندهاش بريسيدون، ما عندهاش شي طريق قبل منها. دونك هذه هي البوان ديبار. باش كنعرفوا البوان داريفي هي اللي ما عندهاش شي طريق واحد اخرى كدي لها، يعني ما عندهاش فين تزيد. داكوغ. ما عندهاش فين تزيد. وهذيك راه كنشوفوها حتى في سميتو. مثلا غادي ناخذ غير الا مشينا غير للتران، المحطات ديال التران، الا جيتو تشوفوا مثلا وجده كتلقاها ما عندهاش شي محطه قبل منها، هي البوان ديبار.
يعني التران كيجي من وجده. وفين حتى اللي نجهدو يوصل مثلا حتى لطنجه، راه ملي كتوصل لطنجه ما كايناش دابا طنجه ما كايناش شي طريق واحده اخرى كدير لها، صافي هنا كتوقف. دونك هنا هذا ان شومان. الوغ شنو هو السيركوي؟ كيفاش السيركوي؟ السيركوي هو ملي كتكون هكا دايره، فوالا عندي واحد لو شومان بحال هكا داير. الوغ واش هنا يمكن لي هذه دائره، واش يمكن لي نعرف البوان ديبار هنايا؟ ما يمكنليش. غادي تقول لي هي هذه، باش عرفتيها هي هذه؟ غتقول لي هي هذه، باش عرفتيها هي هذه؟ فين هي البوان داريفي؟ غتقول لي نطلق من هنا ونجي لهنا، وشكون قال لك هذه هي البوان ديبار، هذه هي البوان. دونك هذا سيركوي. في السيركوي ملي كيكون عندي واحد الدائره، داكشي علاش قبيله بغيت درهم باش ندور غتعرفوا لا البوان ديبار لا البوان داريفي. الوغ في السيركوي امبوسيبل تعرف البوان ديبار البوان داريفي. باغ اكزومبل الا رجعت لهاد الكراف هذا وجيت ودرت من الاكس 5 للاكس 1، يعني عندنا اكس 1 كدير الاكس 5، اكس 5 عاود تجيب الاكس 1، عاود اكس 1 اكس 2 اكس 2 اكس 3 اكس 3 اكس 5 اكس 5 الاكس 1. وفين هي البوان ديبار؟ غلط كبير الا مشيتي قلتي لي البوان ديبار هي اكس 1. علاش؟ حيت كتبدا بالان. لا لا لا، نقدر ندير هنايا اكس 16، هنا اكس 21، اكس 3، اكس 5. ما معناتوش كنشوف النمره الصغيره هي البوان ديبار، لا ما كايناش. هادو هي ارقام حنا كنعطيوهم. ما راه يقدر نعطيك ا بي سي دي، ولا ما نقدر نعطيك مثلا احمد محمد كدير تكلاسيهم، ما يمكنلكش. داكوغ. دونك هادشي علاش قلت امبوسيبل نديتيرميني لو نومبر ديال لو شومان دون لا بريزونس دان سيركوي. الوغ نكتبوها dans un graphe. Alors dans un graphe, ou là dans un problème d'application de la théorie الله يخليكم كتبوا معايا باش يكون عندكم حتى الكل. شنو قلت؟ dans un problème d'application de la théorie des graphes, des graphes, un graphe point, un graphe n'a pas de circuit, n'a pas de circuit. Un graphe n'a pas de circuit. Alors pour déterminer, ما يكونش فيه السيركوي، pour déterminer le chemin de longueur. Alors pour déterminer le chemin de longueur maximale dans un graphe orienté et évalué. Alors il faut, dans un problème d'application de la théorie des graphes, il faut s'assurer، يعني خصنا نتاكدوا انه ما كاينش سيركوي. عاد نمشي نديتيرميني لو نومبر. الا كان سيركوي راه ما يمكنليش نديتيرميني لو نومبر دو شيما. الوغ دون ان اكزرسيس ولا نهار ديال ليكزام ملي كيقول لك ديتيرميني لو نومبر ديال لو شيما، راه اول حاجه ما تمشيش ديتيرميني لو نومبر دو شيما نيشان، تاكد انه ما كاينش سيركوي، حيت الا ما كانش سيركوي يمكن لك تعرف. الوغ الا ما تاكدتيش وكان في داك الكراف كاين السيركوي، راك بقيتي تمايا، راه ساعتين كامله وما تقدكش انك تصوب لو نومبر ديال، وتالي عاد تعيق انه كاين السيركوي ما يمكنلكش. داكوغ. دونك هادشي علاش قلت il faut s'assurer comme préalable، يعني في الاول comme préalable que le graphe n'a pas de circuit. N'a pas de circuit. D'accord. يلا باش كنفيريفي انه ما كاينش السيركوي. الوغ بور ديتيرميني، اسمحوا لي شويه راه كنزروط
حيت كنكتب بالزربة. Pour déterminer l'absence du circuit, on peut, alors pour déterminer l'absence de circuit, on peut procéder, on peut procéder de, là, on peut, non, pour déterminer l'absence de circuit, on peut procéder l'une des étapes suivantes. يعني وحده من هاد لي زيتاب اللي غنشوفهم، يا اما سوا غادي نفيريفي بي شنو هادي لا ماتريس بوليان على بويسونس ان كتساوي زيرو، داكوغ، ولا كنشد لا ماتريس بوليان وكنبقى نضرب لا بروميير لين مع هاد الكولون، الدوزيام لين مع الكولون الثاني، التروازيام لين مع الكولون الثالث، الى حتى كيبقى واحد الشيفر هنا بوحدو، من بعد ما كنبقى نضرب على لا لين الاولى والكولون التالي، لا لين الثانيه الكولون اللي موراه وحنا غاديين. دونك الا كان في هاد لو شيفر التالي ايت ايكال زيرو، دونك هنا لابسونس دو سيركوي، راه ما كاينش سيركوي، داكوغ. دونك هنا كما قلت لابسونس دو سيركوي. الوغ غادي ندير، الوغ بيان سور باش نفيريفي لابسونس سيركوي كاين بليزيور ميثود. هنا قلت لا ماتريس بوليان على بويسونس ان، يعني كدير على بويسونس 2 على بويسونس 3 حنا غاديين، دونك حتى كتخرج في لا ماتريس كلها كتعطيك 0 0. الا عطات كلها 0 0 راه حنا في سميتو راه ما عنديش السيركوي. الوغ كاين دي ستوديون اللي كيسولوا فوالا هاد على بويسونس، والا ما عطاتنيش على بويسونس 2 كتساوي 0 ودرت على بويسونس 3 على بويسونس 4 على بويسونس 6 ومازال ما عطاتني 0، واش غنبقى هي غادي؟ لا، نورمالمون حنا قبيله هنا ديتيرمينا هاد لي نومبر ديال لي شيما، عطاني 4 ديال لي شيما اللي كاينين. دونك هنا كندير كنفيريفي، باش كنفيريفي انا لابسونس سيركوي، حيت من بعد ما كيقول لك عطيني لو نومبر ديال لي شيما كيقول لك فيريفي لابسونس سيركوي. الوغ عطاوني 4 ديال لي شيما، كنمشي نحسب بي على بويسونس 4، يعني غندير لا ماتريس بي فوا لا ماتريس بي كتعطيني بي او كاري، ملي كتخرجوها هذيك اللي عطاتك كتعاود دير بي او كاري في بي او كاري كتعطيني بي على بويسونس 4. الا عطاتني 0 راه كاين لابسونس دو سيركوي، داكوغ. دونك هاد لا ميثود واش كتعطينا هاد ليكزامبل؟ بيان سور ما كتعطاش هاد ديال ليكزامبل، حيت بارفو كيكونوا لي ماتريس كبار، ومثلا الا كانوا هنايا 4 ديال لي شيما، مثلا الا كانوا 6 ديال لي شيما، راه عرفتي غتبقى خدامين في داك لي ماتريس على بويسونس اوتوماتيكمون كدوزو هنايا للدوزيام ايتاب ولا الدوزيام ميثود اللي هي هذه. دونك في الدوزيام ميثود كتضرب على لا لين الاولى ولا لين الثانيه وكتكتب لي الماتريس اللي بقات، عاود نضرب على لا لين الثانيه مع لا لين الكولون الثاني، عاود كنكتبوا لا ماتريس. دونك اخر حاجه خاصها تبقى هو داك الزيرو. الا بقى لي داك الزيرو راه كاين ما عنديش ان سيركوي، دونك لابسونس دو سيركوي، داكوغ. دونك هنا غادي نخلي لكم واحد ليكزامبل، دونك نديرو اكزامبل ديال هادشي كامل اللي شفناه ديال التيوري دي غراف، وغادي تحاولوا تصوبوه لي راسكم. اكزامبل، فوالا ليكزامبل، سوا جي اللي هو الجراف اكس يو، ساشون كو اكس شنو هي؟ نعطي اكس هو النومبر ديال لي سومي ولا تيب ديال لي سومي، اكس 1 اكس 2 اكس 3 صافي، نعطيكم واحد اكس 4، داكوغ. يو شنو هي؟ يو هما لي زونسومبل، دونك لي زونسومبل اللي غادي نعطيكم اكس 1 اكس 2، نعطيكم اكس 1 اكس 3، نعطيكم اكس 1 اكس 4، نعطيكم اكس 2 اكس 3، نعطيكم اكس 2 اكس 4، نعطيكم اكس 3 اكس 4. فوالا هنا واحد المعقوفه، فوالا. دونك هذا هو ليكزامبل. دونك عندنا اكس 1 اكس 2 اكس 1 اكس 3 اكس 1 اكس 4 اكس 2 اكس 3 اكس 2 اكس 4 اكس 3 اكس 4، داكوغ. لي كاستيون دونك هادو كاملين شفناهم، عطيني une représentation
غرافيك. الوغ هنا ما غاديش نحدد. علاش ما غاديش نحدد؟ نهار ليكزام راه كيحدد لك واش اليد دي ديكسيونير بريسيدون ولا سويف. انا ما نحددش. علاش؟ باش تصوبوهم لي كاملين. دير لي الريبريزونطاسيون ساجيب، الريبريزونطاسيون اليد دي ديكسيونير، وتصوبوا لي ريبريزونطاسيون باغ لا ميثود ديال بولين ولا ماتريسيال، ريبريزونطاسيون ماتريسيال. ثاني حاجه غتعطيوني لو نومبر دو شومان، يعني تشوفوا لي لو شومانمون. لو شومانمون شحال كاين من شومان، يعني من البوان ديبار حتى البوان داريفي. شنو هي البوان ديبار بوان داريفي؟ دونك نتوما فاش غادي ترسموا الكراف خصكم تعرفوا شنو هي البوان ديبار. وقبيله راني قلتها شكون هي البوان ديبار؟ هي اللي ما عندهاش بريسيدون، ما كتجي ما عندها حتى شي طريق قبل منها. وشكون هي البوان داريفي؟ هي اللي ما عندهاش حتى شي بوان موراها، يعني ما عندهاش لي سويفون. دونك نتوما فاش ترسموا الكراف خصكم تاكدوا واش كاينه شي بوين ما عندهاش بريسيدون، واش كاينه شي بوين ما عندهاش سويفون. الا كانت بوين كاينه ما عندهاش بريسيدون هذيك هي البوين ديبار، ولا كانت شي بوين ما عندهاش سويفون هذيك هي البوين داريفي. تما في هذيك الحاله هنا كنقولوا ما كاينش السيركوي. الا كانت عندنا بوين ديبار وبوين ديريفي راه ما كاينش السيركوي. دونك هنا تحدوا لي النونغ ديال لي شمال اللي كاينين. وعاد السؤال اللي موراه فيريفي كيل n'y a pas de circuit. دونك باش نتاكدوا ان ما كاينش حتى سيركوي، ما كاينش سيركوي، دونك كتحطوا لي داك لا ريبريزونطاسيون ماتريسيال تكونوا صوبتوها، ونضرب على لا الاولى وحنا غاديين. داكوغ. دونك غير باش نعطي اكزومبل كيفاش كنحددها، باش نحدد داك لابسونس سيركوي بهاد لا ميثود هادي. الوغ شنو كندير؟ مثلا نعطي غير اكزومبل باش نتوما تعرفوا تخرجوا هاد لابسونس سيركوي. انا شرحتها هنايا ولكن نقدر ما تكونش واضحه. غناخذ واحد لا ماتريس اللي هي 0 مثلا 0 1 1 1 0 0 1 0 0 0 1 1 هنا 0 هنا 0 0 0 0. ها ماتريس. هادي شنو هي؟ هادي لا ماتريس بوليان. ها هي دي ايكال. دابا الا بغيت نعرف لابسونس سيركوي، الوغ شنو كندير؟ شنو قلنا؟ كنضرب على لا لين الاولى الكولون التالي صافي، وكنكتب هاد لا ماتريس اللي بقات. الوغ كنجي لهنا وكندير لا ماتريس بوليان. ما كندير لهاش بوليان بحال هادي، حيت بوليان ها شنو كتساوي. الا عاود درت بي راه خصني نكتب هادي. دونك هنا كندير بي اطوال. بي اطوال شنو كتساوي؟ شنو هي لا ماتريس؟ بقات هي هادشي داخلين 0 0 1 0 0 1 0 0 0 0 0 0 0 0 0. فوالا كنكتب هادوك اللي بقاو. عاوتاني شنو كندير؟ كنضرب على لا لين الاولى لا لين التاليه. يلاه داكشي اللي في الوسط شنو بقى؟ كندير بي، ما نديرش اطوال حيت بي اطوال هي هادي. كندير بي دو زيطوال. شنو بقاو؟ 0 0 0 0 هي الداخلانيين. عاوتاني نضرب على هادي وهادي. الوغ شنو بقى لي هنايا؟ بي 3 زيطوال، حيت انا نديرو بي 3 زيطوال شنو بقات؟ كتساوي 0. دونك هنا يا با دو سيركوي. انا عطيت غير اكزومبل كيفاش كنابليكي هاد الطريقه اللي قلت لكم قبيله. كنضرب على لا الاولى مع التاليه وحنا غاديين حتى في التالي خصنا نلقاو 0. داكوغ. دونك ندوزو بوين كي سويف. الوغ باش نديرو واحد الغابيل رياضيه. الوغ دون زان graphe, dans un graphe orienté. Orienté. Alors d'abord نخدمو un graphe orienté. Alors بحالاش نعطي واحد الجراف اورينتي نسمي هذه واحد، حيت ماشي ولا بدا تكون اكس. نسميها واحد جوج، نسمي هذه 3، هذه 4. فوالا. ونقولوا واحد كدي للجوج، والجوج كدي للثلاثة، وكدي للربعة، والثلاثة كدي للربعة. داكوغ صافي. دونك هنا انا علاش كنقلب؟ شنو هي لا ماتريس؟ لا انا نكتب هنايا لا ماتريس ديال هاد لو غراف، لا ماتريس اسوسي، يعني لا ماتريس ديالو، لا ماتريس اسوسي. الوغ شنو هي لا ماتريس دادا؟ الوغ كيفاش كنا كنصوبوا لا ماتريس بولين؟ هنا كنحطوا لي سومي وهنا لي سومي. شنو هما لي سومينهم؟ 1 2 3 4، وهنا 1 2 3 4. انا ما نبقاش نكتب هذيك 1 2 3 4 بحال اللي كنا كنشرحوا في الكور. ها هي في الكور كتبت لكم x1 x2 x3 x4 عاوتاني كذلك. دابا هنا بلا ما نكتبو. يلا هنا كنشوف غنمشي باغلين، كنشوف x1 يعني ال1 واش كدير لي زوطر، واش ال1 كدير ال1، واش ال1 كدير ال1 لا 0،
واش الان كدير لدو؟ الان كدير لدو. واش الان كدير للطروا؟ الان ما كديرش للطروا. واش الان كدير للكاتخ؟ لا الان ما كديرش للكاتخ. فوالا. يلا ندوز للدو. دو واش كدير الان؟ لا. دو واش كدير لدو؟ لا. دو واش كدير للطروا؟ دو كدير للكاتخ؟ طروا واش كدير الان؟ لا لا لا. واش طروا كدير للكاتخ؟ الكاتخ واش كيدير شي حاجه؟ ما كيدير حتى حاجه. زيرو زيرو. ها لا ماتريس اسوسي. داكوغ. دونك دابا شفنا دون ان غراف اورينتي، يعني دابا شنو غنشوفو؟ دون زان غراف نون اورينتي. نون اورينتي. يلا كيفاش غراف نون اورينتي؟ غنخدم بالميم غراف باش نفهمو. الوغ ناخد كي قلنا الواحد، جوج، ثلاثة، أربعة. دونك عندنا الواحد كدير جوج، جوج كدير ثلاثة وكدير ربعة، ثلاثة كدير. ها هو الميم غراف خدمت عليه. داكوغ. يلا لا ماتريس دابا عاوتاني انا بغيت لا ماتريس اسوسي. لا ماتريس اسوسي ديالو اسوسي. لا ماتريس اسوسي. يلا غنمشيو بنفس الطريقة. واش الان كدير دو؟ الان واش كدير الان؟ لا الان ما كديرش الان. ان كدير دو. الان واش كدير تروا؟ لا وما كديرش الكاتخ. لا. داكوغ. يلا دابا انا نشوف دو واش كدير الان. هي دو واش كدير الان؟ دونك بيان سور كدير الان. علاش؟ حيت ما عندناش لو سونس د لا فليش، ماشي بحال هنايا. هنا عندنا الان كدير دو، ولكن دو ما كديرش الان. داكوغ. دو ما كديرش الان. دابا هنا اجي نشوفو الان كدير دو، واش عندنا شي سونس د فليش؟ لا. شنو معناتها؟ انها كدي و داكوغ. دونك دو واش كدير دو؟ لا. دو واش كدير تروا؟ كدير تروا. دو واش كدير الكاتخ؟ كدير الكاتخ. تروا واش كدير الان؟ لا. تروا واش كدير دو؟ كدير دو. تروا واش كدير تروا؟ لا. تروا واش كدير الكاتخ؟ الكاتخ واش كيدير الان؟ لا. واش كيدير دو؟ كيدير دو. واش كيدير تخوا؟ كيدير تخوا. واش الكاتخ كدير الكاتخ؟ لا. سي بون. دونك ها لا ماتريس اسوسي ملي كيكون عندنا ان غراف اورينتي وملي كيكون عندنا ان غراف نون اورينتي، ها لا ماتريس اسوسي. الوغ شنو كنلاحظوا هنايا؟ ملي كيكون عندي ان غراف اورينتي شنو كنلاحظوا في لا ماتريس؟ هاد النص انا نقسم لا ماتريس في النص. شنو كنلاحظوا؟ النص ديال لا ماتريس التحتاني كله كيكون كيساوي زيرو. هادي ملي كيكون عندنا ان غراف اورينتي. ملي كيكون ان غراف اورينتي الوغ النص د لا ماتريس كله كيساوي زيرو التحتاني. داكوغ. الوغ ملي كيكون عندنا ان غراف نون اورينتي الوغ شنو كنلاحظوا؟ هنا نعاود نقسمها في النص. نون اورينتي شنو كنلاحظوا؟ كنلاحظوا انها لا ماتريس كتكون سيميتريك. كيفاش لا ماتريس سيميتريك؟ سيتادير ان النص الفوقاني بحالو ايدونتيك بحال هذا النص التحتاني. وهادشي اللي كنلاحظوا. هانتوما شنو عندنا هنايا؟ واحد زيرو زيرو. هي واحد زيرو زيرو. اولا ها الواحد قبالت الواحد، ها الزيرو قبالت الزيرو، ها الواحد قبالت الواحد، ها الزيرو اللي في الكوان قبالت الزيرو اللي في الكوان. يعني هادشي اللي هنا هو نفسه اللي هنا. يعني بحال قلبتي هاد لا ماتريس هكا فعلى النص، الا جمعنا على النص غتجي كل رقم على رقم. ها الواحد قبالت الواحد، ها الواحد قبالت الواحد، ها الواحد قبالت الواحد. يعني كتكون ايدونتيك. داكوغ. هادي ملي كيكون عندنا ان غراف نون اورينتي. الوغ ملي كيكون اورينتي النص التحتاني كله زيرو. دونك راه خصني نكون كنعرف كنقرا لا ماتريس. الوغ شنو هاد زيرو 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 زيرو؟ الوغ شنو معناتها؟ شنو هاد النقطة هادي الزيرو؟ الواحد مع الواحد. شنو هي هاد النقطة الزيرو؟ الجوج مع الجوج. هاد البوان هادي ريبريزونت كوا؟ 3 سومي 3 مع سومي 3، يعني التلاقي ديال لي سومي. وهادي سومي 4 مع سومي 4. كاينين دي كيسيون راه كيتعطاونا هاد ليكزامبل باش يشوفك واش فريمون فاهم لا ماتريس ولا لا. الوغ بارمي لي كيسيون كيقول لك justifier ou la montrer que ce graphe ne présente aucune boucle. يعني ما كايناش لا بوكل. هضرنا على لا بوكل في السيونس الاولانيه فاش بدينا الكراف. الوغ شنو هي لا بوكل؟ هي ملي كيكون عندنا ان سومي كيدور على نفسه.
يعني واحد لو سومي كيدي لنفسه. الوغ الا كان كيدي لنفسه راه كيتسمي واش اكس ان كدي لنفسها، اكس ان مع اكس ان كدي لنفسها؟ لا، ها هي ما كايناش بوكل. واش اكس 2 كدي لاكس 2 زيرو؟ لا، ما كايناش بوكل. اكس 3 مع اكس 3 ما كايناش بوكل، هنا ما كايناش بوكل. يعني ملي كنجي نقسم لا ماتريس في النص وكنلقاها 0 0 0 0 راه ما كاينه حتى شي بوكل. فوقاش لا بوكل؟ هي ملي كيكون مثلا اكس 3 كيدي الاكس 3 لنفسه، اكس 3 مع الاكس 3 كيدي لنفسه، ولا اكس 2 مع الاكس 2 نفسه. داكوغ؟ دونك هادو غير دي كيسيون كيتحطوا لنا هاد ليكزامبل باش يشوفك فريمون واش فاهم الكور ولا لا. دونك اوتوماتيكمون الوغ شفنا دون ان غراف اورينتي، دابا نون اورينتي. الوغ دابا غادي ندوزو دون ان غراف، دون ان غراف orienté, d'abord orienté et valué. Valué. D'accord? Donc d'abord غادي ندوز dans un graphe orienté évalué. Alors بحالاش غادي ناخذ الميم غراف، واحد جوج ثلاثة، نديرو هنايا. دونك قلت غناخذ الميم غراف. الوغ قلنا شنو هذا؟ غراف اورينتي ايفالوي. الوغ غنمشيو للغراف اورينتي، ها هو هذا غنخليو الميم غراف، 2 كدير 3 و 2 كدير 4 و 3 كدير 4. الوغ شنو هي ايفالوي؟ يعني كنعطي لا دوري ما بين هاد السومي وهاد السومي، ولا الكيلومتراج على حسب انا فاش من اكزرسيس. حيت الا كنت نخدم في هاد الاكزرسيس ديال الترونسبور غادي يكون الكيلومتراج ما بين هاد لاطاش وهاد لاطاش، ولا هاد السومي وهاد السومي. مثلا هنا الكيلومتراج مثلا نمشي من الان ل 2 خصني 4 كيلومتر، هنا 3 كيلومتر، مثلا هنا 2.6 كيلومتر، هنا كيلومتر ونص مثلا. ولا لوكو، يعني لوكو ديال لي شارج ديال الكومبيستيبل، يعني المازوت ما بين هنا وهنا خصني 4 دراهم، هنا 3 دراهم، ولا المهم على حسب. داكوغ؟ دونك هادي هي ايفالوي. الوغ كيفاش تكون عندي لا ماتريس، لا ماتريس اسوسي، اسوسي ديال هاد لو غراف هذا. الوغ لا ماتريس اسوسي دونك بنفس الحاله غادي نمشيو اكس 1 واش كدي الاكس 1؟ لا زيرو. اكس 1 واش كدير الاكس 2؟ كدير الاكس 2 بشحال كدير لها؟ ب4. اكس 2، اكس 2 واش كدي؟ لا انا مازال في الاكس 1. اكس 1 واش كدير الاكس 3؟ لا زيرو. اكس 1 كدير الاكس 4؟ لا زيرو. ندوز الاكس 2، اكس 2 واش كدي الاكس 1؟ لا زيرو. اكس 2 كدير الاكس 2؟ لا. اكس 2 كدير الاكس 3؟ بشحال كدير لها؟ ب3. اكس 2 واش كدير الاكس 4؟ بشحال كدير لها؟ ب2.6. يلا 3 ما كديرلهمش، 3 كدير الاكس 4 ب 1.5 وال4 ما كيدير حتى وحده فيهم. انا ماتريس اسوسي. دونك هادي شنو كنشوفو؟ ها هو النص د لا ماتريس تحتاني كله زيرو. دونك شنو معناتها؟ اورينتي، هادي سي ماتريس اورينتي. اي واش هنا كنستعملوه لواحد؟ لا، كنستعملو دونك لا دوري ما بين سومي و سومي، ولا الكيلومتراج ما بين سومي و سومي، ولا لا فالور ما بين سومي و سومي. دونك هنا ملي كنستعملو كتسمى فاليوي. سي ان غراف هذا فاليوي. هادشي علاش قلت دون ان غراف اورينتي ايفاليوي. داكوغ؟ دونك يبقى لي اخر حاله هو دون ان غراف نون اورينتي évalué. Alors, dans un graphe, non orienté, évalué, d'accord. يلا نفسه. دونك الواحد جوج ثلاثة، هنا 4. دونك الواحد كدير الجوج، جوج كدير 3 وجوج كدير 4 و3 كدير 4. داكوغ؟ دونك هادي الواحد كدير ب4، هادي ب3، هادي ب2.6 وهادي بواحد ونص. الوغ لا ماتريس اسوسيي شنو تكون؟ الواحد واش كدير الواحد؟ لا زيرو. الواحد كدير الجوج؟ كديرها ب4. الواحد واش كدير 3؟ زيرو. ما كديرش ل4؟ زيرو. فوالا انا بالعاني كتبت لا ماتريس انا كبيره شويه. الواحد لا، دابا راه حنا في الجوج. الجوج واش كدير الواحد؟ كدير لها ب4. الجوج واش كدير 3؟ الجوج واش كدير الجوج؟ لا. الجوج واش كدير 3؟ ب3. الجوج واش كدير 4؟ ب2.6. دابا راني في 3. 3 واش كدير الواحد؟ لا. 3 واش كدير الجوج؟ كدير الجوج ب3. 3 واش كدير 3؟ لا. 3 واش كدير 4؟ بواحد ونص. 4 واش كيدير الواحد؟ لا ما كيديرش الجوج. لا كيدير الجوج. 4 كدير الجوج ب2.6. 4 ما كديرش 4 كدير 3 بواحد ونص، وهنا زيرو. فوالا نطول هاد لا ماتريس.
فوالا. الوغ شنو هنايا كنلاحظوا عاوتاني شنو قلنا دون ان غراف اورينتي ايفالوي. اورينتي شنو قلنا؟ هو ملي كنقسم لا ماتريس خصني نلقاها سيميتريك، يعني هادشي اللي الفوق هو هادشي اللي لتحت. فالوي هي كنستعمل لي فالور. الوغ يلا اجي نشوفوا، ها هي لا ماتريس قسمها في النص، هاي ها الربعه قبلت الربعه، الزيرو قبلت الزيرو، 3 قبلت 3 والزيرو قبلت الزيرو، 2.6 قبلت 2.6، 1.5 قبلت 1.5، يعني كتجينا سيميتريك. واش هاد الكراف هذا فيه لا بوكل؟ بيان سور لا. علاش؟ حيت الانترسيكسيون اونتر لي سومي، يعني اكس 1 مع اكس 1 كتساوي 0، اكس 2 مع اكس 2 كتساوي 0 0، ما كاين حتى شي سومي كيدي لنفسه، يعني ما كاين حتى شي سومي كيدي لنفسه. الوغ دابا غادي ندوز. Le problème est de terminer le chemin de longueur extrémale. Alors, quand on dit longueur extrémale ou l'extrémum, alors je parle de longue, soit le plus long chemin, ou là le plus court chemin. يعني شنو هي الطريق أطول طريق وشنو هي أقصر طريق. دونك هذا هو لو بروبليم، هو نديتيرميني شنو هو لو شومان الطويل وشنو هو لو شومان القصير. الوغ باش نديتيرميني هاد لو شومان هذا سوا أطول شومان ولا أقصر شومان، دونك بيان سور à l'aide de l'algorithme de Ford. الوغ شنو كتقول لي هاد l'algorithme de Ford؟ الوغ كيقول لك باش نديتيرميني لو شومان لو بلو لونغ ولا لو بلو كورت، il faut procéder deux étapes. Alors, il faut procéder deux étapes. Alors, je n'ai la première étape. Alors, bien sûr, on a un droit le graphe. Alors, le graphe X, U, ou qui est sans circuit. Mais quand je fais circuit, bien sûr, sans circuit. Alors, je n'ai les deux étapes. Alors, on dit la première étape, je détermine. Alors, bien sûr, je détermine le chemin le plus court ou le chemin le plus long. Alors, première étape, ordonner. Quand dire l'ordonnancement, ordonner le graphe, ou là, ouais, donc le graphe, on dit le G, le graphe en niveau. يعني ordonner le graphe en niveau. Donc, hadi, première étape. Alors, une fois ordonné le graphe en niveau, deuxième étape, quand deuxième étape, شنو هي deuxième étape؟ يعني نهار ليكزامن كيقول لي ديتيرميني الشومان بلو لون ولا بلو كورت، دونك خصنا ندوزو من هاد جوج لي زيتاب. اول حاجه كندير لوردونونسمون ديال لو غراف او نيفو، يعني اوردوني لو غراف او نيفو. و دوزيام ايتاب بروسيدي او ماركاج دي سومي، يعني كندير الماركاج دي سومي. داكوغ، يعني procéder au marquage des sommets. Alors, غادي نديرو اكزامبل باش نشوفو كيفاش كنحدو لو شومان لو بلي لون اي بلو كورت. الوغ l'exemple غادي يعطينا l'exemple soit g de x u, sachant que x غادي نعطيها هي ناخدو x1 نديرو x1 x2 x3 x4 صافي بركة x4. داكوغ، U ما نعطيش لي زونسومبل. داكوغ، نديرو حنايا ندير لي طابلو ديال لي ديكسيونير او بريسيدون. الوغ علاش ما درتش لك لي زونسومبل ومشيت ديريكتومون للديكسيونير دي بريسيدون؟ علاش؟ حيت امبوسيبل نصوب ولا بوغ فاسيليتي ان ندير لوردونونسمون او نيفو، يعني ندير لوردونونسمون ديال لو غراف او نيفو. دونك بيان سور باش نفاسيليتي هاد لوردونونسمون بيان سور نصوبو اليد ديال الديكسيونير دي بريسيدون. داكوغ، حيت يقدر يكون عندكم ديكسيونير دي سويفون، راه الا كان عندكم دي سويفون سيروا ديروا البريسيدون، حيت بالبريسيدون اليد دي بريسيدون يمكن لي ندير لوردونونسمون اليد دي ديكسيونير دي بريسيدون. هادشي علاش ناخذ انا لي بريسيدون نيشان. دونك هنايا حيت ما بغيتش نعطي لي سومي نعطي لي سونسومبل وعاد ندير الديكسيونير دي بريسيدون، بويسكو راه حنا قريناها في سميتو في الفيديو اللي قبل هذا، راه حنا درنا شفنا كيفاش ملي كيكونوا عندنا لي زونسومبل وكنديروا ديكسيونير على دي بريسيدون. دونك داكشي علاش بلا ما نديرو غادي نجي ونحطو نيشان. دونك انا ندير لي سومي عندنا x1 x2 x3 وعندي x4. داكوغ، هنا غنديرو لي بريسيدون ديال لي سومي. دونك هنا غادي تكون عندنا مجموعه فارغه، نديرو البريسيدون ديال x2 هو نديرو x1
بريسيدون دو اكس 3 نديرو اكس 1 اكس 2 والبريسيدون ديال اكس 4 ندير اكس 1 اكس 2 اكس 3. دابا هذا هو الديكسيونير على ليد دي بريسيدون ولا ريبريزونطاسيون على ليد دي ديكسيونير دي بريسيدون. دونك هو هذا الطابلو ديالي عند لي بريسيدون. الوغ كيفاش كندير لوردونونسمون ديال هاد لو غراف اون نيفو؟ يلا تابعوا معايا كيفاش كندير. دونك هاهي انا ندير هنايا لوردونونسمون ولا اوردوني لو غراف اون نيفو. دونك شنو كندير؟ الوغ اول حاجه كنحط النيفو الاولاني. الوغ شنو هو النيفو الاولاني؟ هي البوان ديبار، هذا هو البروميي نيفو. الوغ النيفو الاولاني هو البوان ديبار، هي ان زيرو. الوغ شكون هي البوان ديبار؟ الوغ باش كنعرفوا حنايا قلناها قبيله، باش كنعرفوا البوان ديبار هي اللي ما عندهاش بريسيدون. الوغ كنمشي للبوان اللي ما عندهاش بريسيدون. هنايا شكون هي اللي ما عندها؟ هادشي علاش قلت لكم اليد ديال لي بريسيدون به هو اللي يعاوننا فاش نصوبوا النيفو. حيت ديما النيفو لي نيفو ولا لوردونونسمون اون نيفو ولا كيقول لي اوردوني لو غراف اون نيفو، ديما خصني نشوف الطابلو ديال لي بريسيدون. دونك النيفو الاول هو اللي ما عندوش بريسيدون. شكون اللي ما عندوش بريسيدون هنا؟ هو اكس 1. دونك كنجي لاكس 1، هذا هو النيفو الاول. الوغ شنو هو لو رونغ ديال الاكس 1؟ لو رونغ ديال اكس 1 هو 0. داكوغ. دونك شنو كنجي انا موراها ندير؟ كنجي بيان سور هنايا عندي لونسومبل ديال لي زيكس. شنو هما لونسومبل ديال لي زيكس؟ عندنا اكس 1 وعندنا اكس 2 ها هما هادو، وعندنا اكس 3 وعندنا اكس 4. فوالا عرفنا النيفو الاول. النيفو الاول قلنا هو اكس 1. دابا شنو غنجي ندير؟ غادي نجي من هاد لونسومبل ديال لي سومي وغادي نحيد منه اكس 1. شنو غادي يبقى؟ هاد لي زيكس نحيد منهم اكس 1، شنو يبقى؟ اكس 2 اكس 3 و اكس 4. فوالا دابا عرفنا النيفو الاول هو اكس 1. يلا فين ما كانت اكس 1 نعتبروها ما كايناش، فين ما كانت اكس 1 نضرب عليها، ها هي هادي. داكوغ. دابا غادي نقلب انا على النيفو الثاني هو ان 1. شكون هو النيفو الثاني؟ هو اللي ما عندوش بريسيدون. غادي نجي لهنايا اكس 1 نعتبروها بحال اللي عمرها كانت. شكون اللي ما عندوش بريسيدون؟ عندك تقول لي هذه، حيت هذه شكون هي؟ هي اكس 1. انا اكس 1 كنقول لك بحال اللي ما كايناش كاع. يلا شكون اللي ما عندوش بريسيدون هنايا؟ غتولي ليه هي الاكس 2، حيت اكس 1 ضربنا عليها بحال اللي ما كايناش. الا ضربنا الا زولنا اكس 1 شكون اللي هيولي ما عندوش بريسيدون؟ هو اكس 2. اكس 2 ولورون ديال الاكس 2 بيان سور هو 1، حيت كاين لو رونغ 0 لو رونغ 1. احنا نشوفوا كيفاش هاد لي رونغ الاول الزيرو والاول وهذا. داكوغ. يلا اجي نقلبوا دابا على شنو بقى لي. الا شديت غران اكس هاد لونسومبل دي سوم حيدنا منها قبيله اكس 1، دابا غادي نحيدو الاكس 2 النيفو الثاني عاوتاني. اكس 2 شنو يبقى فيها؟ غتبقى هي الاكس 3 وغتبقى الاكس 4. دابا عرفنا النيفو الثاني شكون هو اكس 2. ها هو هذا. عرفنا النيفو الثاني هو اكس 2، وفين ما كانت اكس 2 نضرب عليها ونعتبر اكس 2 بحال اللي ما كايناش نهائيا في هذا الكراف. ها اكس 2 ها اكس 2. شكون اللي ولا عنده ما عندوش بريسيدون؟ اكس 2 بحال اللي ما كايناش. الا جيتي لهنا غنقول لك انا اكس 2 ما كايناش في هذا الكراف، ما خصنيش نسمعها. اكس 1 لا، اكس 1 ما كايناش في هذا الكراف حيت هي حيدناها. دونك حنا حيدنا اكس 1 اكس 2. يلا شكون اللي ما عندوش بريسيدون هنا؟ غتقول لي هذا. شكون هو هذا؟ اكس 3. دونك هذا هو النيفو الثالث. دونك ان 2 اللي هي اكس 3. الوغ لو رونغ ديال الاكس 3 شكون هو؟ هو 2 اكس 3 بيان سور. داكوغ. وغادي نجي للاكس ونحيد منها اكس 1 وحيدت منها ديجا اكس 2، دابا نحيد منها الاكس 3. شنو يبقى؟ يبقى غير الاكس 4. وغنمشي لاخر نيفو. شكون هو اللي بقى؟ الوغ فين ما كانت الاكس 3 نضرب عليها، ها هي هادي غنضرب عليها. دونك هذا كيولي ما عندوش بريسيدون هو الاكس 4. دونك الاكس 4 ولو رونغ ديال الاكس 4 اللي هو 3. داكوغ. دونك في هذا الكراف هذا شحال فيه من نيفو؟ فيه نيفو 1 2 3 4، فيه 4 ديال لي نيفو.
داكوغ. دونك قربنا الا بغيت نرسمهم. فاش كيعاونوني هاد لي نيفو؟ لي نيفو كيعاونوني اني نرسم الكراف اكزاكت، ما نرسموش عشوائي. قبيله كي كنت كنرسم انا داك الكراف، ها انتوا قبل كيفاش كنا كنرسموا الكراف؟ كنديروا اكس 1 اكس 1 اكس 2 اكس 3 اكس 4، وكنا كنجيو وكنرسموا هكا. كنا كنرسموا الكراف قبل. باش علاش غادي نرسم افون؟ غندير افون ياك، ها كيفاش كنرسموا ابخي باش نعرفوا علاش كنحتاجوا هاد لي نيفو. دونك قبل كنا كنرسموا بحال هكا كي كيجينا الكراف. اكس 1 ما عندهاش بريسيدون، ها هي اكس 1 ما عندهاش بريسيدون. اكس 2 البريسيدون ديالها هي اكس 1، ها هي اكس 2 البريسيدون، اكس 2 البريسيدون ديالها هي اكس 1. اكس 3 البريسيدون ديالها هي الاكس 2 والاكس 1، ها هي اكس 2، ها هي اكس 3 البريسيدون ديالها اكس 2 والاكس 1. اكس 4 البريسيدون ديالها هي الاكس 1، ها هي دي، والاكس 2 ها هي دي، والاكس 3 ها هي دي. ها الكراف قبل كيعيجينا. الوغ من بعد دابا ما صوبنا شنو قلنا؟ علاش كنديروا لوردونونسمون اوردوني لو غراف اون نيفو؟ الوغ لي نيفو كيعاونوني باش نرسم الكراف اكزاكت، يعني نجيبو صحيح. هكا راهي عشوائي ما معناتوش ما صحيحش، ولكن ملي كيقول لي نيفو، ملي كيحدد لي ها النيفو الاول ها النيفو الثاني ها النيفو الثالث كنجيبو صحيح. عطيني شنو هو النيفو الاول؟ فين كتبناه؟ ها هو ده النيفو الاول. شكون هو النيفو الاول؟ اكس 1. كنجي كنحط اكس 1 هنايا. النيفو الثاني ها هو اكس 2، ها هو ده اكس 2. النيفو الثالث ها هو ده اكس 3، ها هي اكس 3. والنيفو الرابع هو اكس 4. داكوغ. دونك عندنا اكس 1 كدي الاكس 2 ياك. شنو قلنا؟ البريسيدون ديال اكس 2 هي اكس 1، بريسيدون ديال اكس 3 هي اكس 2 اكس 1، ها هي دي. البريسيدون ديال اكس 4 هو الاكس 1 والاكس 2 والاكس 3. داكوغ. دونك هذا صحيح على هذا. هادشي فين كيعاونوني النيفو. عطينا شنو هو لو رونغ زيرو؟ الو الرونغ زيرو هو اكس 1. ها اكس 1 جاي في النيفو واحد، ها هو هذا. شنو ندير هنايا؟ لو رونغ زيرو ولا ان، ها هي ان زيرو. هذا النيفو الاول. فين هو النيفو الثاني؟ ها هو هذا النيفو الثاني هو هذا. النيفو الثالث هو هذا. النيفو الرابع هو هذا ان 3. داكوغ. دونك شنو عندنا؟ كل صومي في واحد النيفو. يقدر كاين دي زيكزارسيس ملي كنجي انا نصوب النيفو، مثلا النيفو زيرو كيعطيني هذا، يقدر النيفو الثاني اللي هو ان ان النيفو الثاني تجيني فيه اكس 2 اكس 3. الوغ ملي كيكونوا عندي في الميم نيفو اكس 2 اكس 3 في الميم نيفو، دونك هنا خصها تكون عندي اكس 2 اكس 3. دونك اكس 2 تكون تحتها الاكس 3، يعني بجوجهم في نيفو واحد، يعني بجوج يكونوا عندي في نيفو واحد. انا هنايا في ليكزارسيس شنو عندي؟ نيفو واحد فيه اكس 1، نيفو 2 فيه اكس 2، نيفو هاد الثالث فيه اكس 3، وهذا نيفو بوحدو. يعني كل صومي عنده نيفو بوحدو، ما عنديش شي دو صومي مجموعين في نيفو واحد. وكان بحال دابا هنا شنو كنقرا؟ ها النيفو الاول، هذا النيفو الاول. دابا انا شنو كنقرا في هذا الكراف اللي صوبته عشوائي؟ ان اكس 1 جايه في واحد النيفو، ان اكس 2 والاكس 3 جايه في نيفو، والاكس 4 جايه في نيفو بوحدو. ولكن ملي كنجيو نرسمو ونحسبوا لي نيفو، لا ما كيقوليش اكس 1 نيفو زيرو عندي صحيح. هو داكشي اللي خرجنا هنا شنو قريت؟ اكس 2 اكس 3 في نيفو واحد. واش هنا عطانا نيفو 1 فيه اكس 2 اكس 3؟ لا، عطانا هي اكس 2. داكشي علاش خصني نخرج الاكس 3 من نيفو، من هذا النيفو هذا كنكحزها. هادشي اللي درت لها انا هنا، حيت الاكس 3 عندها نيفو بوحدو. دونك هذا هو لو غول ديال هاد لوردونونسمون اون نيفو. دونك باش نكمل انا البروميير ايتاب، انا قلت هاد الالغوريثم دو فورد باش كنحدو. قلنا شنو هو لو شيما لو بلي لون ولا لو شيما لو بلي كور. دونك قلت اول ايتاب هو كندير لوردونونسمون ديال لو غراف اون نيفو، حنا شفنا. الوغ دوزيام ايتاب سي بروسيدي au marquage des sommets، يعني كندير الماركاج دي sommets. الوغ دوزيام alors le marquage des sommets. Alors deuxième étape, le marquage des sommets. Alors هي la deuxième étape
كندوز لو ماركاج دي سومي. الوغ باش ندير الماركاج دي سومي، الوغ بيان سور على حساب واش انا كنخدام في لو شومان لو بلي لون ولا لو شومان بلي كور. يعني الماركاج ديال لي سومي على حساب داك لو شومان اللي خدام انا فيه. الا كنت انا خدام في لو شومان لو بلي لون راني خدام في الماكس، الا كنت كنخدم في لو شومان لو بلي كور راني خدام في المين. داكوغ. دونك هنا كاين دو كا. دونك نخدم انا في لو بروميي كا ونقلبوا على لو شومان لو بلي لون. يعني شنو قلت؟ لو شومان لو بلي لون راني كنخدم في الماكس. الوغ باش نقلب على لو شومان لو بلي لون غادي نعطي انا اكزومبل اطول شومان. دونك شنو هو ليكزومبل اللي دابا خدمت عليه؟ غادي نجي لهاد ليكزومبل هذا ياك، غادي نخدم على هاد ليكزومبل نشوف لو شومان لو بلي لون، وغادي نعاود ليكزومبل هو اكس 1 اكس 2 اكس 3 اكس 4 ياك هكا. وهادي كدير هادي كدير هادي، و اكس 2 كدير اكس 4 و اكس 3 كدير اكس 4 ياك. هو هذا الجراف. دونك انا شنو غنقلب؟ كنشوف شنو هو لو شومان لو بلي لون، يعني اطول شومان. الوغ باش نعرف اطول شومان خصني نكون كنعرف المسافه ما بين اكس 1 لاكس 2، المسافه ما بين اكس 1 لاكس 4. دونك هادشي اللي غادي ندير انا، غادي نعطي لا دوري ولا الكيلومتراج. دونك انا باغ اكزومبل دونك باش نعطي انايا، نعطي مثلا من الاكس 1 مثلا الاكس 2 نعطيها مثلا 30. داكوغ. من الاكس 1 للاكس 3 نعطيها مثلا 32. من الاكس 1 للاكس 4 نعطيها واحد 62، نعطيها 62. من الاكس 3 للاكس 4 نعطيها مثلا 34. من الاكس شنو قلت؟ من الاكس 3 نعطيها من الاكس 3 للاكس 4 34. من الاكس 2 للاكس 4 35 نعطيها 35. شنو بقى لي دابا؟ شنو بقات من الاكس 2 للاكس 3 من الاكس فين هي اكس 2 لاكس 3 نعطيها 24. صافي كلشي دابا عمرتو، عطيت لا ديوري. يلا دابا غنعرفوا شكون هو اطول شومان، يعني اطول طريق. انا فاش خدام في لو شومان لو بلي لون. تري بيان. الوغ باش غادي نقلب، الوغ هذا هو لو بروميي كا. لو بروميي كا وكنقلب على لو شومان بلي اطول شومان. الوغ شنو غادي نجي نحسب؟ اول حاجه كنجي بعدا هادي بار كونفونسيون. عندي بار كونفونسيون شنو عندي لاندا 1 est égal à 0. الوغ شنو هي لاندا 1 هي البوان ديبار. هي البوان ديبار يعني ان انستون تي، يعني البوان ديبار ديما كيتساوي 0. مازال ما طربنا حتى شي كيلومتر. داكشي علاش انا قلت ديما البوان ديبار كتساوي 0، يعني ديما بار كونفونسيون لاندا 1 كتساوي 0. دابا انا شنو بغيت نحسب؟ شحال هي المسافه؟ الوغ بغيت نحسب هنا في الاكس 2 في الدوزيام سومي شحال كاينه من كيلومتر. شنو هي الدوزيام سومي؟ هي هادي. الا كانت هادي لاندا 1 هادي شنو غتكون؟ لاندا من 1 ل 2. حيت انا في هاد اللحظه هادي كنقلب على هذا، انا كنقلب على لاندا من 1 ل 2. شنو كتساوي لاندا من 1 ل 2؟ هادي شنو كتساوي؟ هي لاندا 1 هي هاد البوان ديبار، وكنزيد عليها المسافه لاكسيليراسيون من ال 1 ل 2. كنزيد عليها لاكسيليراسيون من ال 1 ل 2. صافي. هي هادي زائد هاد المسافه كتساوي لي هادي. داكوغ. يلا شنو كتساوي؟ هي لاندا 1 شحال هي 0 بلس هاد لاكسيليراسيون من 1 ل 2 شحال كتساوي؟ 30. يعني من هنا لهنا 30. دونك شحال كتساوي؟ 30. انا حنا عرفنا في هاد المحطه شحال عندنا المسافه 30. اطول طريق هي 30. دابا غادي نمشي انا للاكس 3. داكوغ. انا دابا بغيت في هاد المحطه شنو هي اطول طريق. دونك شنو هي الاكس 3؟ بغيت من البوان ديبار، هي من البوان ديبار الى حتى لهنا. بغيت نعرف شنو هي اطول طريق. هي لاندا شنو هادي؟ هي لاندا من الان الى حتى ل 3. دونك لاندا من الان الى حتى ل 3.
الوغ يعني انا في هذه النقطه هذه بغيت نحسب هاد الطريق هذه، هاد المحطه هذه، شنو هما الطرقه اللي كيجيبوا لها؟ كاينه جوج طرقان كيجيبوا لها. كاينه واحد الطريق من هنا كتجيب لهادي، وكاينه واحد الطريق من هنايا كتجيب لهاد المحطه. داكوغ، انا كنحاول نبسط بهاد ليغار، بهاد المحطات. داكوغ، يعني انا بغيت هنا نحسب شنو هي اطول طريق. هنا كاين، هنا علاش هنا كاينه طريق وحده ملي كنكون انا في هاد المحطه، كاينه طريق وحده. ما كنقولش شكون هي اطول طريق، عليها ما قلتش قبيله شكون هي اطول طريق. ملي كنقول اطول طريق ملي كيكونوا جوج طرقان الفوق، كنقلبوا على الكبيره اطول طريق فيهم. ما كاينه طريق وحده، ما يمكنش تقول لي شكون هي اطول طريق. داكشي علاش كانت عندي هنايا طريق وحده. هذه هي طريق وحده اللي كتجيب الاكس 2 طرونك. هنا كاينين جوج طرقان، كاينه هاد الطريق هذه وكاينه هاد الطريق. انا كنقلب شكون هي الطويله فيهم. يلا، انا فين؟ انا قلت هنايا في الاكس 3. وشنو هي الاكس 3؟ كنقلب من البوان ديبار لاندا من الان الى حتى ل 3. دونك من هذه هي لاندا 1 حتى ل 3، يعني البوان ديبار الى حتى ل 3. هذه هي اللي كنقصد بها انا. يلا، شنو كتساوي؟ هنا كاينين جوج طرقان ياك. انا علاش كنقلب البلي لون الكبيره؟ يعني كنقلب على الماكس. الماكس فاش؟ فهاد جوج طرقان، يعني راه كاينين جوج طرقان. انا نطلع شويه لورا. الماكس فات جوج طرقان، هذه الطريق الاولى والطريق الثانيه. دونك شنو هي الطريق الاولى؟ نحاول نفط الورقه. فوالا، ها هي دي. نبدا. قلنا اكس 3 كتجيبوا لها جوج طرقان. ها هي دي، كاينه هاد الطريق هادي. الوغ شنو هي هاد الطريق هادي؟ شنو سميت هاد الطريق؟ هي لاندا 1 بلوس لاكسيليراسيون هادي. هي لاندا 1 بلوس لاكسيليراسيون. منين هاد لاكسيليراسيون ديالاش؟ من الان ل 3، من الان ل 3. داكوغ. كاينه الطريق الثانيه هي هادي. الوغ شنو هي الطريق الثانيه؟ هي لاندا من الان، شنو هادي سميتها؟ لاندا من الان ل 2. هي لاندا من الان ل 2 بلوس لاكسيليراسيون منين؟ من 2 ل 3. هاد لاكسيليراسيون هادي منين؟ هي من 2 ل 3، من 2 ل 3. داكوغ. يلا نعوضوا هادشي هذا. الوغ الماكس لاندا 1 شنو قلنا؟ هي 0 بار كونفونسيون 0 بلوس لاكسيليراسيون من الان 3. فين هي لاكسيليراسيون من الان؟ ها هي دي، من الان ل 3. ها لاكسيليراسيون هي 32 فيرغول. ها الطريق الاولى. الطريق الثانيه لاندا 1 2 شحال كتساوي؟ هي ديجا حسبناها. لاندا 1 2 كتساوي 30 بلوس لاكسيليراسيون من 2 ل 3. ها لاكسيليراسيون من 2 ل 3 كتساوي 24. دونك 32 وهذه 30 و 24 هي 54. الوغ الكبيره فيهم شكون هي؟ هي 54. دونك ناخذ الماكس فيهم 54. داكوغ. يلا دابا غادي ندوز للبوان داريفي، هي هذه اكس 4. الوغ انا هذه هي لوبجيكتيف، هذا هو اللي كنقلب عليه. شنو هي اطول طريق من هنا الى حتى لهنا؟ دونك شنو هي اكس 4؟ هي لاندا من الان الى حتى ل 4. دونك شنو كتساوي؟ دونك ديما كناخذ الماكس حيت نقلب على الكبيره. هادي شحال من طريق كيجيبوا لها؟ كيجيبوا لها بزاف. كاينه هاد الطريق، كاينه هاد الطريق، وكاينه هاد الطريق. يعني 3 طرقان كيجيبوا الاكس 4. حنا كنشوفوا شكون هي اطول طريق. دونك كناخذوا الماكس. شنو قلنا؟ 3 طرقان ها هما. يلا الطريق الاولى اللي كتجيب شكون هي؟ نبداو بالفوقانيه. شكون هي الطريق هذه؟ كتجيب من الاكس 1 نيشان الاكس 4. يلا شنو هي الاكس 1؟ هي لاندا 1 لاندا 1 هي البوان دي با بلوس لاكسيليراسيون منين؟ من الان الى حتى ل 4 نيشان. داكوغ. ندوز للطريق الثانيه. شكون هي؟ هي هذه. ها هي الطريق الثانيه هي هذه. شكون هي الطريق هذه؟ هي من الاكس 2 لاكس 4. شنو هي الاكس 2؟ هي لاندا من الان ل 2 بلوس لاكسيليراسيون من 2 الى حتى ل 4، من 2 ل 4. وكاينه الطريق الثالثه هي لاندا 1 3 بلوس لاكسيليراسيون من 3 ل 4. هي 3 ل 4. داكوغ. يلا نجيو نعوضو. انا كناخذ الماكس فيهم، الكبيره فيهم. لاندا 1 هي 0 بلوس لاكسيليراسيون من الان ل 4، من الان الى ل 4 62. الطريقه الثانيه لاندا 1 2. لاندا 1 2 حسبناها هي 30. نزيد عليها لاكسيليراسيون من 2 ل 4. لاكسيليراسيون من 2 ل 4 هي 35. لاندا 1 3 هي دابا حسبناها هي 54
بلس لاكسيليراسيون من 3 ل 4 هي 34. دونك الكبيرة هادي 62، هادي 65، وهادي 88. دونك 88. دونك شكون هي أطول طريق من الإكس أن إلى حتى الإكس 4؟ دونك أطول طريق هي اللي فيها 88 سوا كيلومتر ولا مينوت. ألوغ كيفاش كنعرف هاديك 88؟ دونك 88 شنو قلنا؟ هي 34، هي هادي، هي من 3. 88 منين جات؟ هي هادي أو لا؟ دونك هي هادي 88. يلا نرجعو للأصل ديالها. شنو هي 34؟ هي أ من 3 ل 4. أ من 3 ل 4. ها هي هادي 40. شنو هي 54؟ هي لاندا ان 3 هي 54. نرجع للاندا ان 3. ها هي هادي لاندا ان 3 هي مولات 54. منين جاتني 54؟ من هنايا، هادي هي 54. نرجع للأصل ديالها. شكون هي الأصل ديال 54؟ هي الأ من 2 ل 3. الأ من 2 ل 3. ها هي ديال الأ من 2 ل 3 بلس لاندا من الان 2. نرجع لاندا ان 2. لاندا ان 2 كتساوي 30. شنو هي 30؟ نرجع للأصل ديالها. هي الأ من الان ل 2. الأ من الان ل 2. هي أطول طريق هي هادي 30 بلس 24 هي 54، و 34 هي 88. دونك كتقلبوا على أي شمع من الإكس ان إلى حتى الإكس 4 كيساوي ما تلقاو حتى شي شمع أكثر من 88. أطول شمع هو 88. داكوغ. دونك الله يخليكم في الأول هتجيكم صعيبة ياك، خصوصا كنخدموا لاندا من الان ل 2 ولاكسيليراسيون من 2 ل 3 كتدوخوا فيهم. الوغ بيان سور بلي زيكزارسيس ولا بالريبيتيسيون يعني تعودوهم. هانتوما كتبوا كيما انا كتبت، كتبوا معايا، ومنين نساليو هاد لا سيونس هادي حاولوا تعاودوا داكشي اللي كتبتو باش تميتريزيو هاد لي تكنيك. دونك هنايا لحد الان خدمنا لو بروميي كا اللي هو لو شومان لو بلي لون، و لو شومان لو بلي لون خدمنا بالماكس. دابا غادي ندوز للدوزيام كا هو لو شومان لو بلي كور. لو شومان لو بلي كور. الوغ لو شومان لو شومان لو بلي كور. دونك نفس المنطق باش كنمشي، باش مشينا في لو شومان بلي لون دوزيام كا. الوغ قلت غادي نخدمو لو شومان لو بلي كور. داكوغ. دونك كيما مشينا قبيله، الوغ باغ كونفونسيون قلنا باغ كونفونسيون ديما البوان ديبار كتساوي 0. دونك بوان ديبار اللي هي لاندا ان ان كتساوي 0. الوغ باش نخدم على الميم كراف ها هو هذا. دابا انا كنقلب على اقصر شومان. قبيله شفنا اطول شومان هو 88. دابا نشوف اقصر شومان. يلا اقصر شومان غادي نمشي دقه دقه، يعني اقصر شومان من هنا حتى لهنا. دونك انا ما نبداش من هنا حتى لهنا، غادي نمشي هي طريق بطريق وحنا غاديين صافي محطه بمحطه. هادو هما المحطات محطه بمحطه. داكوغ. يلا نمشي. قلنا لاندا ان ان المحطه الاولى كتساوي 0 هادي. يلا نمشي لاندا من الان ل 2. لاندا من الان ل 2 شنو كتساوي؟ شحال من طريق عندها؟ عندها وحده، كتجيب لها وحده. دونك ما نقلبش على المين، يعني المين ملي كيكونوا جوج ولا اكثر. دونك الطريق وحده. شنو هي الطريق هذه؟ الطريق وحده هي لاندا ان ان لاندا ان ان بلس لاكسيليراسيون من الان ل 2 من الان ل 2 واللي كتساوي 30. داكوغ. يلا نمشي لهاد المحطه هذه عاوتاني هي الاكس 3. شنو هي الاكس 3؟ هي لاندا من الان ل 3 صافي. شنو هي لاندا من الان ل 3؟ شحال من طريق كيجيبوا لها؟ كيجيبوا لها جوج. خدم دابا المين، ناخذ الصغيره فيهم حيت راني في لو شومان لو بلو كورت صافي. المين فيهم. يلا نبدا بالطريق الاولى. هذه كيجيبوا لها جوج طرقان. هاد الطريق الاولى شكون هي؟ الطريق هذه هي لاندا ان ان. نقص شويه الورقه. هي لاندا ان ان بلس لاكسيليراسيون. هي لاندا ان ان بلس لاكسيليراسيون من الان ل 3. لاكسيليراسيون من الان ل 3 صافي. وكاينه الطريقه الثانيه اللي هي هذه. شنو هي هذه؟ هي لاندا هذه شكون هي؟ هذه سميتها لاندا 1 2 بلس لاكسيليراسيون من هنا لهنا من 2 ل 3 من 2 ل 3. يلا نقلب على المين فيهم. لاندا 1 1 هي 0 بلس لاندا من 1 ل 3 هي 32. وهنايا الطريقه الثانيه لاندا 1 2 عندنا حسبناها ديجا هي 30 بلس لاكسيليراسيون من 2 ل 3 هي 24. دونك كنقلب انا على الصغيره فيهم هي 32.
يلا دابا نقلبوا على اخر محطه، شنو سميتها الان الكاتر. يعني كنوصل لهنا كنقلب على طول الطريق ديما من البوان ديبار لفين انا. الا كنت في الطروا كنقلب على البوان كنقلب على شنو قلت، كنقلب انا الا كنت في المحطه هذه الثالثه، علاش كنقلب على اقصر طريق من الان الى فين انا. الا كنت هنا اقصر طريق من الان لفين انا، بوان ديبار لفين انا. دابا انا وصلت للكاتر كنقلب على اقصر طريق من الان لفين انا الكاتر، من الان للكاتر. دونك شنو كتساوي هي المين. شحال الكاتر كيجيبوا لها 3 طرقان، 3 طرقان هما هادو 3 طرقان. داكوغ نطلع شويه الورقه ونبطا ديالها. دونك الطريقه الاولى اللي كتجيب شنو هي هاد الفوقانيه كاينه هي لاندا 1 لاندا 1 بلس لاكسيليراسيون من الان ل 4 نيشان، من الان ل 4. كاينه الطريقه الثانيه هي هذه، هي لاندا 1 2 بلس لاكسيليراسيون من 2 ل 4، من 2 ل 4. كاينه الطريقه الثالثه هي هذه، هي لاندا 1 3 بلس لاكسيليراسيون 3 ل 4. صافي يلا نعوضوا. الوغ المين ناخذوا المين فيهم. لاندا 1 هي 0 بلس لاكسيليراسيون من 1 ل 4 هي 62. هاد الطريقه الاولى. لاندا 1 2 لاندا 1 2 حسبناها قبيله، ها هي هي 30 بلس لاكسيليراسيون من 2 ل 4، لاكسيليراسيون من 2 ل 4 هي 35 بلس لاندا 1 3 دابا حسبناها هي 32. لا هنايا ماشي بلس فيرغول، هذه الطريقه الثانيه. يلا الطريقه الثالثه لاندا 1 3 حسبناها هي 32 بلس لاكسيليراسيون 3 ل 4 هي 34. دونك شحال كتساوي؟ دونك هذه 62 هذه 65 وهذه 66. شكون هي اصغر وحده فيهم؟ هي 62. دونك هذه هي اصغر طريق. شكون هي 62% هي هذه. دونك هذه فين هي هذه الاصل ديالها. دونك شنو هي اصغر طريق؟ هي لاندا 1 هي هذه بلس لاكسيليراسيون من 1 ل 4. دونك هذه هي اقصر طريق. الا بغيتي اقصر طريق ما توقف حتى في شي ستاسيون، سير نيشان 62. الطرقه الاخرين تحسبوهم امبوسيبل تلقاو قل من 62. داكوغ. دونك هذه هي لا ميثود ديال الماركاج باش كنعرفوا لو شومان لو بلو لونغ بلو courte grâce à l'algorithme ce qu'on appelle de Ford. D'accord? Donc شفنا première étape قلنا باش نعرفوا لو شومان بلو لونغ و بلو كورت. قلنا اول سميتو première étape هو كان اوردوني لو غراف اون نيفو، يعني كنحدد لو غراف اون نيفو. شنو هو النيفو الاول، شنو هو النيفو الثاني، شنو هو النيفو الثالث، هو ليكزومبل اللي درناه هنايا. الوغ علاش كندير هاد لوردونونسمون ديال لو غراف اون نيفو؟ الوغ قبيله كما قلت ان كندير هاد لوردونونسمون ديال لو غراف اون نيفو ولا كنوردوني لو غراف اون نيفو. الوغ باش كنعرف شكون هو النيفو الاول، النيفو الثاني، النيفو الثالث. الوغ كما قلت انا في الاول ان هاد لا تيوري دي غراف كيخدموها لي زونتربريز ديال الترونسبور ولا لي زونتربريز ديال ديستريبيسيون ولا لي زونتربريز دو ريزو، هما لا بليبار اللي كيخدموا هاد لا تيوري دي غراف. وكما قلت الترونسبور بحال من كيقول لك فوالا نوقف في هاد المحطه وندوز من هنا ونمشي من هنا، ولا نمشي نيشان، ولا هاد لا ماتيير ديال لا تيوري دي غراف كانوا على ليبوك كيابليكيوها les entreprises de distribution, les entreprises de transport ainsi que les entreprises ديال لو ريزو. علاش؟ حيت هما اللي كانوا كيديروا هاد لا تيوري دي غراف وكانوا كيشوفوا. الوغ بحال عليها كنت نقول ديما ملي كنت نشرح كنقول من هاد المحطه لهاد المحطه، حيت لا بليبار كانوا كيخدموها على ليبوك بيان سور لي زونتربريز ترونسبور. الوغ اكطويلمون ما بقاوش لي زونتربريز ترونسبور لي زونتربريز دو ريزو هما اللي كيديروا لا تيوري دي غراف، حتى لي زوطخ زونتربريز اللي كيديروا لنا لاندستري الكوميرس اكسيتيرا حتى هما ولا كيخدموا لنا هاد لا تيوري دي غراف. الوغ وهنايا شنو كانوا كيديروا؟ الا كانوا لي زونتربريز مثلا ديال الترونسبور كيديروا لي سومي هما لي كارتيي ولا لي في، الوغ شنو غادي دير لنا هاد اونتربريز اندستريال؟ شنو غادير في هاد الكراف؟ واش هي دير الكارتي والفي؟ لا، كانوا كيديروا لا ريبريزونطاسيون دان بروجي في لو غراف. الوغ في عاود السومي الا كانوا كيديروا اون في هنايا ولا كارتي وكيديروا الشيما ديال لو شومان ديال الترونسبور، الوغ كو لي زونتربريز اندستريال لا، ما كانوش كيديروا لي كارتي ولا هذا، كيديروا لا تيوري دي غراف. وشنو كيريبريزونطيو في داك لو غراف؟ لو بروجي، ان بروجي.
يعني كيقول لك فوالا هذا هو لو بروجي، هذا الجراف كامل كيمثل لهم واحد البروجي، وهذاك الجراف كانوا كيديروا فيه هاد لاطاش وهاد لاطاش وهاد لاطاش اللي كانت عندهم هما لي سومي. داكوغ. الوغ مي علاش كيديروا هاد الريبريزونطاسيون؟ يعني اكطويلمون هاد لي زونتربريز علاش كيديروا الريبريزونطاسيون دان غراف في لا ريبريزونطاسيون دان بروجي سو فورم دان غراف؟ يعني كيديروا في ان غراف. الوغ بيان سور باش يفاسيليتيو لو سويفي، يعني باش يفاسيليتي لو سويفي ديال داك لو بروجي. يعني بارفو كيكون البروجي كبير، مثلا غادي تصوب هنا وهنا وغادي يمشي يكمل في وجده وغادي يعاود يكمل يطلع يديروا له مثلا لاسومبلاج غيكون في طنجه اكسيتيرا اكسيتيرا. يعني واحد البروجي فيه بليزيور ايتاب، يعني البروسيسوس دو فابريكاسيون كبيره ولا طويله بزاف. الوغ هنايا باش ندير لو سويفي ديال هاد لو برودوي ولا هاد لو بروجي، باش ندير لو سويفي ديال هاد لو بروجي شنو كندير؟ انا كنحاول ريزوميه، يعني كنديرو في واحد علاش كل واحد الشيما، ونشوف شكون هما لي زيتاب اللي تصاوبوا، شنو هما لي زيتاب اللي مازال. هذيك الشيما شنو هو؟ هذاك الشيما اللي هي سكون ابل لو غراف. يعني كيديروا داك لو بروجي كيرسموه في واحد الشيما اللي هو سو فورم دان غراف، يعني ومن بعد كنبداو نديروا له لو سويفي فين وصل البروجي. هذه تصوبات، هذه مازال، هذا رحنا في هاد لافاز، رحنا في بلا ما نهود انا حتى الوجده ونشوف. يعني كندير سويفي مثلا غير في داك الغراف انا قبالتي. D'accord. Donc, bien sûr, had le suivi ديال le graphe. Alors, ce qu'on appelle had le suivi ديال le projet, pardon, had le suivi ديال le projet, ce qu'on appelle l'ordonnancement. Alors, l'ordonnancement, c'est quoi? L'ordonnancement concerne la conception. دونك غادي نوقف واحد لهنايا لا سيونس ديالنا. الوغ شفنا كيفاش كنديتيرمينيو لو شومان لو بلي لون ولو شومان لو بلي كورت على دو الالغوريثم دو فورد. الوغ كيما قلنا، الوغ شفنا داك لي دو زيتاب، يعني الالغوريثم دو فورد كيقول لك il faut procéder les deux étapes. Alors la première étape c'est l'ordonnancement de graphe en niveau et la deuxième étape c'est le marquage des sommets. Alors au marquage des sommets شفنا les deux cas. Alors dans le cas de terminer le chemin le plus long كنخدمو بالباكس، ou dans le cas ديال détermination du chemin le plus court كنخدمو بالمين. دونك حط لنا كنتمنى انه الكور يكون باين، داكشي اللي كتبناه يكون واضح، وكنتمنى اوسي انكم تكونوا كتبتوا معنا داكشي اللي كتبناه. دونك بون كوراج على سيونس بروشين ان شاء الله.